نروحوا الآن لموهبتكم. الفقرة اللي خصصناها لكم أنتم أصحاب المواهب، وقلنا لكم أنكم تبعتوا لنا المواهب ديالكم على صفحة الفيسبوك أو الانستغرام لقناة نوميديا تيفي، وحنا كل يوم راح نجوزوا موهبة من هذا المواهب. اليوم ومعنا واحد الممثل حب يشاركنا بلقطات من فيلم قصير راهو يحضر فيه، رايحين ما نروحوا نكتشفوه ونعاودوا نقولوا. ما تخصصش المهمة هذه. انا خدمتي راهي في اللعب. صافي ماني حاب نراطي حتى حاجة. لازم نرفع لك راسك شامل. شوفوا.